اقول لكم احنا لازم نتوزع، لان اذا هيك احنا كل شيء ما راح نحصل. انت من هناك. انا حاخذ هاي. انت من هناك، انا هنا حاضر قاعد. هلا اجى الرزق. هاي شنو هاي؟ وين طابق دراجتك؟ ها بعد اخوك شوية بس، خلي اروح اجيب صمون واجي، ما راح يضل شيء على الفطور. لازم هاي سويج. الدراجة تعبانة، بس يلا تسوى 90,000. لسوسة هاي ملت. هاي واحد طلع هنا ولا؟ ليش اجى الرزق؟ سوسة امشي، خل نروح نبيعها لعد. يلا. هو تاخرت انا، هسه راح يصبون الفطور. محتاجها. شنو؟ دراجة براسها 60، حط لها 90,000 وخلها تاج على اعطونا مجال، خلينا نشوفها، نشوف شوفها حبيبي، مواصفاتها. قلبها اعطونا مجال. نظيفة. اي هاي 90، هاي حبيبي، دراجة. شايف كل خير. يا ابو الفرن معزز، يلا الخبز يكفي. ايش فيك يا معاذ؟ روح روح. سبحان الله، تشبه دراجتي، ما ادري.